ماذا لو أن السماء كشفت ما تخفيه عن الناس؟ الآن سيمنعك إبليس من استكمال الفيديو. اغلبه بوضع لايك واستغفر ربك في التعليقات. رجل لم يكن يصلي لكن المطر كشفه بطريقة عجيبة. كان أهل الحي يخرجون للصلاة كلما نزل المطر. الكل يحمل سجادته ويجري نحو المسجد فرحا إلا رجلا واحدا لا يصلي. كان يختبئ في بيته حتى لا يراه أحد. وفي يوم نزل المطر فجأة وخرج الناس إلى المسجد كعادتهم، لكن هذا الرجل بقي في بيته ككل مرة. وفجأة بدأ المطر يتسرب من سقف غرفته، ليس في كل البيت، فقط فوق رأسه. كأن السماء تناديه. نظر للأعلى، ارتجف قلبه ثم بكى وركع مكانه لأول مرة.